السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا في افضل الاحوال. هذا الفيديو خصصنا للناس اللي عاد بادين في لافاك، سورتو الناس اللي اختاروا لا ليتيراتور فرونسيز، ونفس الشيء بالنسبه لي باشوليي اللي بغاو يعرفوا شنو كيتقرا في هاد لا فيليير. دونك اول حاجه غنشوفوها شنو هما لي زوبجيكتيف او لي برينسيپو ديبوشي دو سيت فيليير، يعني شنو تقدر دير بهاد الدبلوم هذا. ومن بعد غنشوفوا لو ريجيم دي زيتود اللي كاين في لافاك اون جينيرال، يعني شنو هو النظام اللي غادا به. واخيرا غنطلعوا على لي موديول اللي كيتقراو في هاد الشوبه ونشوفوا لي ديسكريبتيف دو شاك موديول. بقاو معنا. Alors, la filière a pour objectif, premièrement, dispenser des connaissances académiques spécifiques, c'est-à-dire nous sommes devant une formation solide en langue française. كنتعلموا معاها la littérature française, linguistique, culture générale. Deuxièmement, faire acquérir des méthodes de travail et de réflexion, garantir une bonne maîtrise du français, que ce soit au niveau d'expression orale ou la écrite aussi. Développer les qualités intellectuelles et personnelles, développer les capacités à valoriser les connaissances et les compétences acquises. Les lauréats ديال هاد لا فيليير littérature française عندهم لا possibilité انهم يخدموا في لي دومين متعدده بزاف ديال لي دومين، بحال لونسينيومون سواء في البوبليك او لا بريفي، البريمير، الكوليج او لا حتى الليسي. هذا الدبلوم كيخول لينا اننا نديروا مباريات اداريه اولا في التعليم. بهاد الدبلوم تقدروا تخدموا حتى في الدومين ديال لا بريس، الجورناليزم، لا ريداكسيون وميم في لا traduction. On peut ajouter aussi les métiers du livre tels que l'édition, documentation et bibliothèque. Donc avec ce diplôme, on peut maîtriser parfaitement la langue française واللي نخدموا بها في la communication، وهي تقدر تعاوننا في بزاف ديال لي دومين، ولاش لا حتى اللي بغينا نكملوا الباركور ديالنا ونديروا حتى الماستر. Donc d'abord غادي نشوفوا le régime des études à la fac. Voilà, d'abord كيف ما كتشوفوا معايا il s'agit ici d'un schéma qui explique le processus d'études à partir le bac jusqu'au doctorat. Mais ce qui nous intéresse pour le moment, c'est juste cette partie pour obtenir la licence, c'est-à-dire bac plus 3. وكندوي هنايا على la licence fondamentale في هاد la filière littérature française. واحد القضيه الله يخليكم بغيت ننبهكم ليها، هي ان في المغرب الدبلوم ايتاتيك كتكون عنده واحد القيمه اكبر بكثير من الدبلوم اللي كيتخاد في المؤسسات الخاصه. ملي كنقول مؤسسه خاصه يعني ماشي بالضروره يكون غير ايكول بريفي ولا حتى في الجامعات، يعني اي دبلوم خديتوه بالفلوس، يعني خلصتوا عليه واحد المقدار ديال 2 مليون او لا 2 مليون ونص او لا 3 مليون، راه غير معترف به من طرف الدوله، رغم انهم كاتبين في الدبلوم انه اكريديتي بار ليتا، مي مالوروزمون سي با جوست. وهذا الشيء ما كيبان حتى كندوزو لي كونكور في الدوله، بحال الكونكور ديال لونسينيومون اولا ديال جهاز الامن. دونك خصنا نردوا البال. دونك دابا ندوزو لو ريجيم دي زيتود. كيف ما كتعرفوا pour obtenir la licence fondamentale في n'importe quelle filière خاصنا au moins 3 ans، يعني نقدروا نديروا اكثر 4 سنين 5 سنين ماشي مشكل، ليسونسيال تكون كونتينيو. alors هاد لا فورماسيون يونيفرسيتير comprend 6 semestres. في البروميير اني كنخدموا 2 semestres S1 و S2، في الدوزيام اني S3 S4، troisième année S5 S6. دونك ال S1 وال S3 وال S5 كاملين كيتقراو من سبتمبر حتى لديسمبر، ابري كيكونوا لي زيكزام. و ال S2 وال S4 وال S6 كيتخدموا في لا سيزون ديال البرانطون من فيفري حتى لماي اولا جوان على حساب chaque faculté. Et bien sûr, une fois qu'on achève le semestre, كنديروا les examens, session normale, après le rattrapage. Qui combinatهم 15 jours, 20 jours, على حساب les examens, على حساب la situation كيفاش دايره في لافاك. Donc غادي نتكلموا على l'assiduité, la présence في les cours magistraux ou là في les travaux dirigés ملي كيكونوا les exposés ou là chez conférences راه tellement recommandé باش تفاليدي tranquillement. قضيه اخرى، حاولوا au maximum possible انكم ديروا لي زيكزارسيس دوموندي بار لي بروف، تصاوبوا ديروا لي زيكسبوزي، تبانوا لي بروف خصهم يعقلوا على السميات ديالكم، حيت مالوغوزمون كاينين دي بروف اللي كيصحوا غير بالسميات. دونك حنا نيفيتيو هذا لو بروبليم ونحاولوا ان نحضروا لو ماكسيموم بوسيبل، حيت كاين اللي كيسانكسيوني غير على لابسونس. في لو كا ديال لابسونس بوندون ان اكزامان، الا كان عندكم داك لابسون جوستيفيي راه كتحط لكم لا مونسيون ا بي جي، يعني ابسون جوستيفيي، وكتعطيكم لو دروا ديال غاتراباج.
Sinon il ما كانتش justifié هنايا c'est la non validation du module. ملي كندخلوا لافاك وحنا كنسمعوا هذا لو تيرم ديال فاليداسيون حتى كنساليو. دونك شنو نقصدوا به؟ كاين ثلاثه الانواع ديال فاليداسيون: valider le module, valider le semestre ou valider la filière de cycle licence. Donc la question qui se pose ici هي امتى كنكون فاليديت الموديل. كنفاليدي الموديل في دو كا: سواء كتكون عندي لا موين او لا نوت ديال الموديل كبر من او تساوي 10، يعني من 10 للفوق، او لا كيكون اكي سي لو سيمستر est validé par compensation. واجيو نشوفوا هاد الكومبونساسيون شنو معنيتها. دونك ناخذ واحد ليكزامبل. الا كان عندي في الموديل 1 2 3 4 5 كلهم فاليدي، ولكن الموديل 6 الي نون فاليدي. ملي كنقول نون فاليدي ستادير عندي النقطه ديالو قل من 10. هنا هاد لو سيمستر يعني الدوره كامله يمكن تكون فاليدي الا درت لا كومبونساسيون، يعني عوضت كناخذ واحد الموديل اللي هو المعدل ديالو طالع وكنعوض به هذاك الموديل اللي نون فاليدي. Mais attention, si la note du module est inférieure de 5 sur 20, il est obligatoire de passer le rattrapage et valider le semestre, ou au moins d'avoir une note supérieure de 5 afin de valider le semestre par compensation. C'est-à-dire avec le module non validé, إلا كانت النقطة ديالته أقل من 5 ل 20، في هذا لو كا ما كتنفعش لا كومبونساسيون وخاصكم ضروري دوزو الغاتراباج. سينو إلا عاود دوزتو الغاتراباج وما تفاليداش، يعني ما كانش عندكم فوق 5، دون سكالا غادي نتعاودوا الموديل العام الماجي. دونك باش تكون عندكم كومبونساسيون خاصو يكون نقطه فوق 5. دونك باش يكون لو سيمستر فاليدي خاص يكون عندنا كاع لي موديل فاليدي، يعني فوق 10، سواء يكون فاليدي باغ كومبونساسيون كتسمى في بي سي. دونك باش يكون لو سيمستر فاليدي باغ كومبونساسيون خاصو يتحققوا لنا ثلاثه ديال الشروط. اول حاجه لا نوت دو موان 1 دي موديل اي انفيريور 10 sur 20، يعني خاص يكون عندنا على الاقل موديل واحد اقل من 10. ثاني حاجه لا موين دي نوت دي موديل اي سوبيريور او ايغال 10 sur 20، يعني الا جمعتي النقط كاملين ديال لي موديل كاملين قسمتيهم على 6 ديال لي موديل اللي قريتوهم خاصها تخرج لكم فوق 10. والشرط الاخير هي ان اوكان موديل نا اوكين نوت انفيريور دو 5 sur 20، يعني حتى شي موديل ما يكون اقل من 5، خاص يكون من 5 للفوق. دابا ندوزو مع ثالث نوع ديال الفاليداسيون، هي ملي كيكون عندنا لو سيمستر نون فاليدي اي اكي بار كومبونساسيون انويل. يعني كنقدروا نكومبونسيو ما بين دو سيمستر، كنكومبونسيو الاس 1 مع الاس 2 في البروميير اني، الاس 3 مع الاس 4 والاس 5 مع الاس 6. دونك باش يكون عندنا داك لو سيمستر اكي بار كومبونساسيون انويل خاصهم يتحققوا لنا جوج ديال الشروط. اول حاجه لا نوت موين دو سيمستر دو لاني اي سوبيريور ايغال 10 sur 20، يعني خصنا ملي نجمعوا ما بين الاس الاولى والاس الثانيه نجمعوا بيناتهم نقسموا على جوج، خصنا نلقاو المعدل كبر من 10. ثاني حاجه حتى شي موديل من هادوك لي موديل كاملين ما تكون قل من 5. فوالا. ودابا غادي ندوزو لاخر نوع ديال الفاليداسيون، هي الفاليداسيون ديال السيكل ليسانس كامله. هنايا سوا خاصنا يكون عندنا كاع لي سيمستر ديال الفيليير يكونوا فاليدي، اولا يكونوا فاليدي باغ كومبونساسيون، اولا يكونوا اكي باغ كومبونساسيون انويل. فوالا هكا كتكون لا فاليداسيون. دابا ندوزو لافيشاج ديال لي ريزولطا. لافيشاج كيكون في الوريقات ملصقين في لافاك وفيها الاسم والرقم الوطني ديالك زائد لي موديل والنقاط ديال كل موديل واش فاليدي ولا نون فاليدي، زائد لا موين جينيرال ديال سيمستر. دونك دابا غادي نشوفوا في الاس 1 شنو كيتقرا. كاينين نورمالمون 6 ديال لي موديل، ولكن الاس 1 كيكونوا فيه 7 غالبا في كاع لي فاكولتي. اول حاجه غرامير، فونيتيك، تيبولوجي دي تكست ناراتيف، initiation au genre dramatique, histoire des idées, les grands mythes ou l'anglais généralement. Voilà. Donc les modules de S2 sont la grammaire 2, c'est-à-dire la suite de la grammaire 1 اللي قرينا في S1. من بعد كاينه lexicographie, catégorie de récit, poésie et versification, histoire des idées et d'art. هنا كنشوفوا 17e ou 18e siècle, l'introduction à l'interculturel. Voilà. Donc في S3 كاين هاد لي موديل lexicologie, morphosyntaxe, analyse du roman كيكونوا ديال 19e siècle, théâtre classique, histoire des idées et d'art dès 19e siècle ou introduction à la traduction. Pour S4 كاين هاد لي موديل morphosyntaxe,
Initiation à la linguistique, poésie du 19e siècle, théâtre romantique, histoire des idées et d'art du 20e siècle ou initiation à la recherche. دونك ملي كنوصلوا لاس 4 كنكونوا قدام الاختيار ديال جوج ديال لي باركور. باغ اكزومبل عندنا ديداكتيك اي لينغويستيك اي ليتراتور، اولا نختاروا ان اوتر باركور اللي هو كومونيكاسيون اي ميديا. هادشي هذا بالنسبه للكازا. بالنسبه للرباط كيكون ليتراتور، هذا الباركور الاول. كاين باركور اخر اللي هو سيونس دو لونغاج. المهم على حساب شاك فاكولتي. دو فاصون حنايا دونك في الاس 5 ديال الباركور ديداكتيك لينغويستيك ليتراتور، هذا الباركور هذا راه 100% انسينيومون، يعني كنقراو فيه لا ميثود كيفاش نقريو لا مورفوسانتاكس، براتيك سكريبتورال، تhéorie en didactique, didactique et littérature, psychopédagogie, pédagogie et théâtre. و في الاس 6 في même parcours كنلقاو didactique éthique, critique littéraire, pragmatique et contenu, socio-linguistique, recrutement et développement des compétences et le projet tutoré. Donc, بالنسبة للparcours communication et médias, on trouve théorie de communication, écrit journalistique, médias audiovisuels, communication publicitaire, sémiologie de l'image, littérature et médias. Et le S6, pour le parcours communication et médias, on trouve pratique communicationnelle, pratique littéraire, paysage médiatique marocain, sociologie de communication, recrutement et développement des compétences, projet tutoré. Voilà, notre vidéo touche à sa fin et j'espère qu'il vous sera utile. N'oubliez pas s'il vous plaît de laisser vos commentaires et vos questions, vos orientations. Les prochaines vidéos porteront sur tous les modules de S1. Donc, s'il vous plaît, abonnez-vous à notre chaîne YouTube pour plus d'explications et d'éclaircissements. Merci à vous. Au revoir.